Bonjour à tous, معكم docteur en pharmacie. Bienvenue dans cette nouvelle chaîne consacrée à l'étude de tout ce qui est pharmaceutique. غادي نتبعو un plan اللي غادي يكون فيه une petite démonstration d'anatomie pour les 10 systèmes du corps humain. اللي هما le système squelettique, système musculaire, système respiratoire, système circulatoire, système digestif, système nerveux, système immunitaire, système endocrinien, système urinaire et système génital اللي كينقسم لدو parties masculin et féminin. Après غندوزو les voies d'administration et les formes galéniques يعني طرق استعمال الدواء و les formes اللي فيه كاملين. Après غندوزو les classes thérapeutiques des médicaments و chaque classe غادي نشوفو les molécules اللي فيها l'indication et contre-indication et posologie. Après غنشوفو les maladies les courantes et les maladies اللي 100% غادي يجيو يسولوك عليهم في لا فارماسي. و chaque maladie غادي نفسرها plus les conseils et plus le traitement. Après ندوزو les analyses نشرحهم شويه حيت ضروري ما كيجيو الناس لا فارماسي كيقولوا لك شرح لي هاد لي زاناليز. فهنا غادي نشرح بريسك كاع لي زاناليز بلي كونساي ديالهم. دونك هاد لاشين غادي تفيد بزاف الناس منهم لي زيتوديون اللي دايرين دي برونش سيونتيفيك سواء في المغرب سواء لاترونجي، منهم الناس اللي يلاه تخرجوا ومازال كيديروا في ستاج، وكاين حتى اللي ما لقاوش فين يدوزوا ستاج، وبالنسبه حتى اللي زاد فارماسيان. الوغ هاد لاشين غادي تفيدكم بزاف pour améliorer vos compétences. دونك غنبداو بلا بتيت ديمونستراسيون d'anatomie وغادي نبداو باول سيستم اللي هو لو سيستم سكوليتيك. Le système squelettique est composé de 206 os بالنسبة لأن adulte et 300 os بالنسبة لأن bébé. Le bébé حيت العظومة ديالو مازال ما تسوداوش، مازال en période de croissance. ملي غيوصل لاج l'adulte غادي يردو 206 os. العظم مع العظم كيكون مشدود بالليغامون، العظم مع الميسكل كيكون مشدود بالطوندون. فكما كتبين الصورة هنايا فالعظم هو اللي مكتوب عليه بون. دونك العظم مع العظم ليغامون، العظم مع الميسكل طوندون. لو سكوليت الا بغينا نقسمو لو سكوليت فغادي نلقاوه كيتكون من اول حاجه لا بواط كرانيين اللي بدورها كتنقسم من لا تيت لا ماشوار لي فيرتيبر سيرفيكال. ثاني حاجه كنلقاو لا كاج طوراسيك فيها 12 بير دو كوت يعني 12 فقره من كل جهه، لو توتال هو 24. ثالث حاجه كنلقاو لا كولون فيرتيبرال وكتسمى اوسي الغاشيس، فيها 33 فيرتيبر اللي كينقسموا 7 فيرتيبر سيرفيكال، 12 فيرتيبر دورسال، 5 فيرتيبر لومبير بلس ساكروم الكوكسيس. رابع حاجه مومبر سوبيريور اللي هما اليدين. خامس حاجه مومبر انفيريور اللي هما الرجلين. دابا الا دزنا لي تيب دوس كنلقاوهم منقسمين ل 4 تيب. كاينين لي زوس لون بحال الفيمور اللي كاين في الفخذ هو اكبر عظم، كاينين لي زوس كور بحال اللي كاينين في اليد، لي زوس بلا بحال اللي كيدير لي مو بلا اللي عندنا في الكتف، وكاينين لي زوس ايريغولي ولا فاريي بحال لي فيرتيبر اللي كاينين في لا كولون فيرتيبرال. بالنسبه لاصغر عظم عندنا في الكور هيومان فكيتواجد في الودن سميتو ليتريي. اما اكبر عظم فكاين في الفخذ كيتسمى لو فيمور. دابا الا خدينا الركبه سي اون ارتيكولاسيون ما بين العظم والعظم، كيكون واحد الكارتيلاج، ووسط من هذاك الكارتيلاج كيكون واحد لو ليكيد كيتسمى لو ليكيد سينوفيال ما كيخليش العظم كيتحك على العظم. دونك باش تبقى الركبه زاكيه كاينين لي غامون لاتيرو اي لي غامون كروازي، وباش ما يتحكش العظم مع العظم كيكون واحد الكارتيلاج في كل عظم. وكاين المينيسك خدمته بحال لي مزامونتيسور، ملي كيكثر عليه الدق بزاف كيتكال وكيولي العظم كيتحك على العظم. هاد لا مالادي كتسمى لارتروز، كتكون بزاف عند الناس لي سبورتيف والناس الكبار. حتى لي غامون يقدروا يتقطعوا. هاد لا مالادي كتسمى اونتورس، كتوقع اكثر سوا في الركبه سوا في الشوفي. الا خديت انا دابا ان نص
qui est déjà connecté avec des vaisseaux sanguins, des nerfs. Il contient aussi du collagène. Collagène, c'est un protéine qui procure aux os leur flexibilité. ديك المرونة ديالهم. وكاين حتى لي سيل مينيرو بحال الكالسيوم، فوسفور، مغنيسيوم وواحد النسبة قليلة ديال الماء. إلا خدينا مقطع الطولي ديال العظم كنلقاو فيه في الأطراف اون بارتي اللي كتسمى ليبيفيز. هاد لا بارتي سبونجيو و لا بارتي او ميليو كتسمى الديافيز. هنا فين كاينه لا مولوسوز. في لي زوس بلا كتكون لا مولوسوز روج حيت هي اللي كتصاوب لينا لي غلوبول روج كي ترونسبورت لوكسيجين. اي لي بلاكيت هما اللي كيعاونوا في الجرحى باش يتحبس الدم، و لي غلوبول بلون هما ديال المناعه. اما لي زوتر زوس فكاملين فيهم لا مولوسوز جون. باغ كونطخ ان بيبي العظومه كاملين فيهم لا مولوسوز روج. علاش؟ حيت هو اون بلان دو كرواسونس حتى كيوصل لاج لادولت عاد كتولي جون. دابا الا جينا ندويو على الهشاشه ديال العظام اللي كتسمى لوستيوبوروز، اللي كتكون بنسبه كبيره عند لي فام مينوبوزي، يعني كتحبس عندهم لي ريغل. علاش؟ حيت في العظم كاينين دي زوستيوكلاست اي دي زوستيوبلاست. لي زوستيوكلاست هما اللي كيهرسوا الكارتيلاج اللي كيتكال مع الطيحه ولا الضربه. اما لي زوستيوبلاست هما اللي كيصوبوا داكشي اللي حيدوه لي زوستيوكلاست. دونك ملي كتولي لا فام في لا بيريود دو مينوبوز لي هرمون سيكسويل اللي كيخدموا لي زوستيوبلاست ما كيبقاوش يتفرزوا، دونك كيبقاو خدامين غير لي زوستيوكلاست وكيبقاو يهرسوا حتى كيولي العظم هشيش. هادشي علاش لي ميدسان كيخرجوا ليهم دي ميديكامون ديال لا مينوبوز باش دوك لي هرمون سيكسويل يبقاو ديما خدامين. حتى لي زوم يقدروا يمرضوا بلوستيوبوروز مي بنسبه قليله، سورتو كتكون يا اما وراثيه يا اما ابري لي 60 طون. قبل ما نسالي لا فيديو غادي نقول لكم لي مالادي اللي خاصنا نكونوا عارفينهم بارابور او سيستيم سكوليتيك. كاين السياتيك، لارتروز، لارتريت، لوستيوبوروز، الروماتيزم، ليرني ديسكال، فراكتور، اونتورس، فيسور. ليكسبليكاسيون دي مالادي غادي نديرها ابري ما نسالي الاناتومي دي سيستيم دو كور هيومان. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للي سيستيم سكوليتيك. ما تعمقناش بزاف، عطيتكم غير لي نوسيون بازيك اللي غادي نحتاجوهم. و جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو. ما تنساوش ان كليك سور جيم et t'abonner في لاشين. جو vous dis à bientôt à la prochaine vidéo ان شاء الله اللي غادي تكون على السيستيم musculaire.